السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا هناك تساؤل مهم يطرح من طرف الفائزين بالديفي 25، ونؤكد على الذين لا زالوا ينتظرون أرقامهم تصدر في النشرات الشهرية. والتساؤل المطروح من طرف هؤلاء هو عن متى سوف تصدر النشرة الجديدة المقبلة، بحكم أن هؤلاء الفائزين ينتظرون بترقب ولديهم قلق وحيرة عن هل ممكن أن تصدر أرقامهم في النشرة المقبلة الجديدة. وهذا من حقهم. نؤكد بالجواب الواضح بأنه يجب عليكم أن لا تقلقوا وأبعدوا الحيرة والخوف عن مستقبل إتمام الإجراءات التي تخصكم. نعم، نحن نعلم بأنه قمتم بالمطلوب، قدمتم على القرعة الأمريكية في بدايتها وفزتم بها، ولكن هنا نقطة فاصلة وحاسمة والتي تتعلق بالإجراءات الأخيرة، وهي التي تطرح في ذهنكم الشكوك ولديكم حيرة: هل سوف تصلون لها بنعم أو لا؟ ونؤكد عليكم الانتظار فقط والصبر ريثما يحين الدور عليكم لكي تصدر أرقامكم في النشرات الشهرية المقبلة. والذي يأتي ما بعد إصدار أرقامكم في النشرات الشهرية هو التوصل بالموعد، أي برسالة الفرحة التي بها تحدد لكم المقابلة بالسفارة الأمريكية. لهذا يجب أن تنتظروا الدور عليكم، والقادم فيه خير بإذن الله. ونعلم بأن هناك أرقام مختلفة، منكم من أرقامهم كبيرة، وهناك من أرقامهم متوسطة، وهناك من أرقامهم صغيرة. أكيد الأرقام الصغيرة والمتوسطة هي التي لديها الفرصة السانحة في إصدارها بالنشرات الشهرية، وهذا لا يعني بأنه الأرقام الكبيرة ليس لها الحظ لإصدارها في النشرات المقبلة، بل لا زال الأمل موجود، لأنه لا زالت أشهر أمامنا نستبشر فيها خيرا، والقادم مستقبلا ممكن أن يخدم الأرقام المنتظرة دورها في النشرات للحصول على الموعد. إذن الصبر هو مفتاح الفرج. القانون الذي يسري على الإجراءات المتعلقة بالديفي 25 هو نفسه الذي يجري على القرعة الأمريكية على العموم، من البداية إلى النهاية، أي من بداية إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات في البداية إلى نهاية استقبال المواعيد والمقابلات في النهاية. نؤكد بأنه هناك تاريخ تبدأ فيه إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات في شهر أكتوبر، وتنتهي في شهر سبتمبر من السنة التي تلي السنة التي بدأت فيها إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، وليس هناك من فرق بين إجراءات برنامج اللوتري الأمريكي سابقا في الأعوام السابقة واللوتري الأمريكي الحالي أي الديفي 25. المهم هو أن الديفي 25 تسير في أحسن الظروف والأحوال، والإجراءات هي بخير من بدايتها إلى الآن. ليس هناك من عرقلة، ليس هناك من مشكل يقف أمام مجريات أصحاب القرعة الأمريكية لسنة 2025. كل شيء تمام وعلى ما يرام. دراسة استمارات الدائس مثل السن المتعلقة بالفائزين والحمد لله تدرس بشكل منظم لدى مركز كتسهيل بالولايات المتحدة. كذلك بالنسبة للنشرات تعلن في وقتها، والمواعيد المحددة للفائزين كذلك تسير في حالة جيدة منظمة. وهناك بعض الفائزين والفائزات متابعين للقناة تواصلوا معي وأكدوا بأنهم تحصلوا على الفيزا بسلام ولم يجدوا أيها مشاكل تعرقل إجراءات فوزهم، وشاركونا التجربة. إن شاء الله المنتظرين دورهم خير قادم لكم، فقط عليكم أن لا تقلقوا. ومسيرة إجراءات الديفي 25 سارية المفعول بالترتيب بالأدوار، والنشرات كما وضحنا وأكدنا هي التي تؤكد لنا وتوضح المواعيد المستقبلية للمعنيين بأرقامهم بها. وأكيد الذين صدرت أرقامهم سابقا في النشرات الشهرية الغالبية منهم تحصل على المواعيد، وهناك من لا زالوا ينتظرون
دورهم للمقابلة للتوصل برسالة المعيد. إذن المنتظرون دورهم، هؤلاء الذين صدرت أرقامهم لا محال سوف يتوصلوا بالموعد عما قريب، فقط مسألة وقت وإن شاء الله تتمم إجراءاتكم. وأما الذين لا زالت أرقامهم لم تصدر بعد فعليكم أن تنظروا إلى أرقامكم، هل هي قريبة من الأرقام التي صدرت في النشرات السابقة بنعم أم لا، لكي يتبين لكم هل ممكن أنه رقمكم يصدر قريبا بنعم أو لا. وأكيد الأرقام المقبلة التي سوف تصدر نتوقع ممكن أنها سوف تتصاعد، وهذا وارد، فقط ننتظر الأيام القليلة المقبلة القريبة، نحسبها ببضعة أيام، لأنه سبق لي أني أكدت ووضحت بأنه النشرات تصدر دوما في النصف من كل شهر، وأكيد النشرة القادمة هي على الأبواب، وسوف أقوم بتنزيل حلقة عنها خاصة بالطبع، التي سوف تصدر كما أكدنا ووضحنا في النصف من هذا الشهر الحالي. سوف أقوم بشرح مفصل للنشرة الجديدة عبر القناة لكي يتبين لكم كل ما هو مهم متوقع مستقبلا للمواعيد التي سوف تحدد قريبا. وأدعوكم لمتابعة الحلقة المقبلة على القناة عن النشرة الجديدة التي سوف تصدر من طرف وزارة الخارجية الأمريكية عبر موقعها الرسمي والمتعلق بالهجرة فيزا بولتان. وكذلك أدعوكم لمتابعة النشرات السابقة التي قمت بوضع حلقات عنها عبر القناة لكي تستفيدوا أكثر وأكثر، ولكي تعرفوا هل أرقامكم صدرت سابقا بنعم أو لا، وهذا لمصلحتكم، ولكي تعرفوا هل فعلا أرقامكم هي موجودة في النشرات السابقة. فإن وجدت في النشرة فيجب أن تقوموا بالدخول إلى موقع نتائج الفوز لمعرفة هل توصلتم برسالة المعد والمقابلة بنعم أو لا، لأنه بالنسبة لرسالة المعيد لا نتوصل بها عبر الإيميل الخاص بنا، بل نتوصل بها عبر موقع الذي تعرفتم فيه على نتائج فوزكم السابق بالقرعة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن إلى كل من هم طارحون للتساؤل المهم عن متى تصدر النشرة الجديدة، نؤكد إن شاء الله هي قريبة في النصف من هذا الشهر، يعني لن يتبقى إلا أيام محسوبة على رؤوس الأصابع وسوف تصدر النشرة الجديدة، ونستبشر فيها خيرا، ونتمنى أن تصدر فيها أرقام مهمة للفائزين لكي تلبى المطالب للحصول على موعد للمقابلة قريبا، ونتمنى لكم ذلك. فقط عليكم بالصبر والتفاؤل بالخير، والأمل لا زال موجود، لأن القرعة الأمريكية هي سارية المفعول. وبالطبع نؤكد على الأشهر المتبقية إذا أردنا أن نقارنها بالأشهر السابقة التي بدأت فيها إجراءات الديفي 25، فالأشهر السابقة هي قليلة مقارنة بالأشهر المتبقية إن شاء الله. إذن الأمل لا زال موجود لكي تصدر أرقام جديدة، ونتوقع بأن الأرقام سوف تتصاعد إن شاء الله في الأشهر المقبلة أو في النشرات الجديدة المقبلة. وبالطبع ما على الفائزين إلا أن يتفاءلوا خيرا، وبالطبع يستبشروا خيرا في القادم. أعدكم بأنني سوف أتابع معكم ملفاتكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. وبالطبع هناك حلقات عن القرعة الأمريكية لسنة 2025 سوف نوضح فيها كل المستجدات، سواء عن النشرات والمواعيد والمقابلات إلى غير ذلك من التساؤلات المطروحة من طرفكم لكي نجيب عليها بالواضح عبر برنامج أسئلة وأجوبة. وأتمنى أن تكونوا جميعكم بالموعد، ونؤكد من جديد ممكن متابعة القناة فهي ترحب بكم جميعا، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم. ونؤكد كل من لديه تساؤل ممكن طرحه، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.